السلام عليكم غزالاتي، مرحبا بكم معايا في القناه. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد البيني اللي كيجي منفوخ ومفشفش وبواحد المكون اللي كينجح به 100%. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذا البيني هذا، وان شاء الله انا متاكده غادي يعجبكم وغادي يعجب حتى وليداتكم. غادي ندوز ان شاء الله للطريقه والمقادير. بسم الله على بركه الله. عندي هنايا 250 غرام ديال الدقيق، وعندي هنايا معلقه ونص كبيره ديال سنيده، ومعلقه ونص صغيره ديال الخبز ديال خميره الخبز عفوا، وعندي هنايا معلقه كبيره ديال الزبده، وعندي قبيصه ديال الملح والماء دافي باش نجمع العجين. وهذا هو المكون اللي قلت لكم كيجي به البني رائع، هو نص كاس ديال اللبن، ماشي الحليب، نص كاس ديال اللبن. وصافي هنايا غادي نبدا في الطريقه. بسم الله. هنايا درت الزبده على الدقيق وسنيده والخميره، وغادي ندير قبيصه ديال الملح. كنحرك هاد العناصر مزيان، كنزيد عليهم هذاك نص كاس ديال اللبن، وكنحرك هكا مزيان. كنبسبس هذاك الدقيق مع الزبده واللبن. عاد من بعد كنبدا نجمع هكا بالماء. العجين يكون شي شويه هكا تيتلصق في اليدين، ماشي بزاف. انا هنا شي شويه جريته، ولكن من بعد زدت شويه ديال الدقيق، ماشي مشكل. نتوما ما تحاولوش هكا تجروه بزاف. هانتوما كيف كتشوفوا هنا راه جاني شي شويه جاري، ولكن زدت الدقيق. نتوما حاولوا هكا. انا هكا غفلني الماء، ملي جيت نخويه تخوى ليا كتير. صافي هنا راني زدت شويه ديال الدقيق، وكنجمع هكا. كنحاول ندلكو مزيان مزيان باش يجينا هكا البني مفشفش. صافي هانتوما كيف كتشوفوا العجينه هكا راه ولات مدلوكه ومرخوفه. وصافي كنردها نيت لداك الاناء فاش خلطت الخليط، وكنغطيها بفيلم اليمونطير، وكندير لها شي منديل، كنغطيها بمنديل، وكنخليها مده 15 دقيقه اولا 20 دقيقه دغيا كيختمر. صافي نخليه هكا في شي بلاصه اللي تكون هكا شي شويه سخونه في المطبخ ديالكم. صافي هنا هانتوما كيف كتشوفوا دازت 15 دقيقه، اختمرت ليا العجين. هانتوما كيف كتشوفوا كندهن يديا شويه بشويه ديال الزيت نباتيه باش ما تبداش تلصق هكا في يديكم. ومن بعد كنجيبها هكا فوق سطح العمل، وكنحاول هكا نورقها. كندير الدقيق، كنحاول هكا نبسطها شويه بيديا، عاد كندير ليها الدلاك. ما تبسطوهاش رقيقه، تكون شويه هكا السمك ديالها شي شويه شاد فراسو. صافي هنايا كناخد شويه ديال الدقيق، وكندير هكا تنرشف فوق سطح العمل، وكنحطها. هانتوما غتشوفوا، وكنحطها كنخليها واحد 4 دقائق 5 دقائق هكاك. غادي نغطيها بمنديل وكنخليها. عاد من بعد كنجي باش نقطعها. هاد الطريقه هذه كتخلي البيني يجينا هكا ملي نقطعوهم ما يرجعوش ما يصغروش لينا. صافي هنايا بعد ما دازت هكا 5 دقائق، جبت هكا الكاس. انا قطعتها بالكاس، اللي بغى يدير شي قطعه يديرها ماشي مشكل. انا هنا خرجت ليا 25 حبه، ولكن الا درتو هكا سميتو القطعه شويه كبيره راه غادي يخرج لكم غير قليل. صافي كنقطع هكا بالكاس، وكنحاول نحيد هذاك العجين اللي بقى لينا. كنحاول نشكلو هو الاول، عاد من بعد ندوز باش نهز هذوك اللي قطعت باش يلا نلقاها هكا تطلقات. صافي هانتوما كيف كتشوفوا هذا هو السمك ديالهم، ما يكونوش رقاق. وصافي كنجيب منديل كنفرشو فوق البلاطو،
وكنبدا نحط هكا وحده وحده حتى كنكملهم كاملين. صافي هاد البلاطو هذا صافي ما نزيدش عليه شي حاجه اخرى، كنحطو على جنب وكنعاود نجيب بلاطو اخر وكنعاود نحط فيه هادو اللي غادي نعاود نورق دابا، لان هاد العجينه هذه تتكون هكا معاوده في الطرق، ما كتبغيش تخمر دغيا. ولا مثلا سبقتهم هما الاولين صيبطوهم كيجيو ما كيجيوش منفوخين وكيجيو شي شويه معجنين من الداخل. نتمنى هادشي اللي قلت لكم يكون مفهوم. صافي كنعاود كنورقها، كنعاود نغطيها كيف العاده واحد 4 دقائق، ومن بعد كنبدا نقطع بهذه الطريقه هذه. وكيف قلت لكم ما نحطهاش مع الاخرين، ها نتوما تشوفوا راه زيت ليها المنديل ديالها وبلاطوها باش هكا منين نبغي نطيب نسبق هذاك الاول اللي درت. صافي هنايا بعد ما خليتهم اختمروا واحد 15 دقيقه بحال هكاك ثاني اولا ما كاملاش. صافي راه كيبانوا الا كانوا خامرين تيكونوا هكا طالعين. كنرد الزيت هكا في مقلاة وكنبدا نقلي، والعافيه تكون مهيله ما تكونش مجهده باش لان فيهم السكر دغيا غادي يتلهبوا لكم وبيبقاو معجنين من الداخل. العافيه تكون مهيله. كنؤكد على هاد المعلومه هذه. وصافي من بعد ما كنديرهم كاملين كنبدا نهز الزيت وكنخوي من فوقهم باش يتنفخوا. هذه هي الطريقه باش كيتنفخوا لي بيني ديالنا. هكا كنهزو الزيت وكنبداو نخويو هكا من الفوق. اين فوا كتخويو بحال هكا كيبدا يتنفخ. صافي كنبقى هكا حتى كيذهبوا من التحت دغيا دغيا كيذهبوا، ومن بعد كنبدا نقلبهم. صدقوني هاد البني هذا راه كيجي اكثر من رائع، لا شكلا ولا مذاقا. صراحه الله كيجي بنين وكيجي فتي، ما كيجيش هكا كيتجلد وكيتجبد، لا بهذاك نص كاس ديال اللبن راه كيجي رائع. ان شاء الله غادي تجربوه وغادي تعرفوني علاش كندوي. ونتمنى منكم اللي جرباتو تقولها لي في التعاليق. صافي كنعاود نديرها هكا نقله الاخرى كنقليها بنفس الطريقه ديال الاولى. كندير هكا العجينه وكنبدا نهز ونخوي الزيت بهذه الطريقه هذه باش يتنفخوا لينا. كنخليهم يتحمروا ومن بعد كنقلبهم تاني باش يتحمروا على الوجه الاخر. صافي من بعد ملي كنكملهم كاملين دابا هذا البلاطو الاول، دابا من بعد غادي نطيب تاني البلاطو الثاني. صافي هنايا بعد ما كملتهم كاملين كيف قلت لكم هنا خرجوا لي 25 حبه. راه كيجي لذيذ وبنين وكيعجب الوليدات هكا الكوتي، ودغيا كيوجد في ظرف هكا 45 دقيقه حتى لساعه ديال المكانه كيوجد لينا هذا البني كيجي رائع. صافي من بعد كنجيب هكا سنيده وكنحاول نفندو وزينته هكا بشويه ديال الشكلاط اللي كنت درت معكم فاش درت لي كريب، وهو باش عاوتاني زينت. صافي كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو منفوخين وكيجيو مفشفشين وفتيين في نفس الوقت ما كيتجلدوش. ها نتوما كيف كتشوفوا راه مفشفش ولذيذ. نتمنى ان شاء الله هذا البنيه هذا تجربوه وتقولوها لي في التعاليق. نتمنى ان شاء الله تعجبكم قناتي، وإلا عجبتكم ما تنساونيش من لي لايك ومن الاشتراك فيها وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. كنشكر بزاف الصديقات اللي معايا في هكا مشتركين معايا وكيتواصلوا معايا دائما، كنشكرهم بزاف من هذا المنبر. وبسلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.